سلام متابعين متابعات ديالي. المهم كنقدم لكم واحد الوصفه ديال الكعبه بالنسبه اللي كيضروا تيضروا الصدر، كعبه عامره او خاويه. صراحه هاد الوصفه زوينه. كتاخدي الشريحه شي كميه، كديري الثومه بجلوفها، كتلوحيها، كتقسميها على جوج وكتلوحيها، وزيت العود والزعتر. هانتوما كديروها في قرعه الدجاج او سوبيره صافي، وكتبقاو تستعملوها مزيانه. الكحبه صراحه عن تجربه، وقلت نشاركها معكم، نتمنى تعجبكم. وشكرا. الى عجبتكم هذه الوصفه تابوناو معنا وبارطاجيو مع الحباب والصحاب وفعلوا الجرس وحتى التعاليق. مرحبا بتعاليقكم كما كانوا، ونتمنى تعجبكم هذه الوصفه. وشكرا.